فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة. يا صباح الفل والجمال على احلى اخوات واحلى اصحاب، يا رب تكونوا كلكم بالف خير. رمضان كريم وكل سنه وانتم طيبين، ينعاد عليكم يا رب بالخير وبالبركه وبالستر وبالصحه وبالامن والبركات وبكل شيء خير يا رب. فكل سنه وانتم طيبين. حبيت كده اصور معاكم دوت اليوم اللي قبل يعني النهارده. انا بسجل معاكم النهارده اول يوم في رمضان، ده كان امبارح بقى اللي هو اللهم صل على النبي الجمعه. حبيت كده اوريكم، انا جبت طبعا الطابلوهات دي، فحبيت كده ان انا اصورها معاكم. وجبت الفانوس الظريف دوت. الطابلوهات دول جايباهم ب90 جنيه. كنت بقول لكم الفيديو اللي فات الطابلوهات كنت جايبه دوكم المره اللي فاتت ب150، بس دول ب90. لقيت محل كمان ارخص وحاجته كمان احلى، والماتيريال بتاعتها حلوه قوي. وجبت الفانوس دوت عامل 75 جنيه. بس هم دول اللي انا جبتهم من رمضان. ما جبتش حاجات كتير. فتعالوا بقى يلا نعلقهم مع بعض كده وده طبعا الدبل فيز جايبه الواحد ب15. والدبل فيز ده برضو حلو جدا وبيلزق حلو قوي، وسعره بصراحه تحفه برضو ب15 جنيه الواحده. وجبت اللزقه دي طبعا برضو عامله 15 جنيه. بصراحه اتبسطت جدا ان انا جبت الطبلوهات دي، وجايبه كمان سعرها ارخص من المره اللي فاتت، يعني الماتيريال بتاعتها احلى وارخص في نفس الوقت، يعني عامله 90 جنيه. فانا كنت جايبه المره اللي فاتت انا ما كنت بقول لكم فيه عرض وكده كان ب150. تعالوا بقى نعلقهم مع بعض كده ونحط طبعا الدبل فيس طبعا زي ما انتم شايفين كده، وزي ما قلت لكم سعره عامل 15 جنيه. عارفين الطبلوهات دي بتتباع اونلاين بكام؟ انا اول ما كنت عايزه اجيب كنت هجيبه من الاول اونلاين. فدخلت بقى ايه، قعدت اتصفح كده وعملت سيرش كده وبحثت. فيعني الطبلوهات اللي يعني زي دي بالظبط الاسعار بتاعتها، اللي يقول لك 500 واللي يقول لك 450، وهم في الاصل انا جايباهم ب90 جنيه. فمش كل برضو حاجة اونلاين بتكون رخيصة في نفس الوقت بتكون الماتيريال بتاعتها حلوة. فانتي لو هتعرفي انك انتي تروحي ايا كان انتي منين، اسألي وشوفي، لان طبعا بيبقى الاونلاين بياخدوا فيه فرق شاسع. يعني فرق بين 90 ل 350. حد هيقول لي اكيد يا دينا تبقى الخامة احلى. لا، مش الخامة احلى، انا خليت حد يصورهم لي على الطبيعي. انا طبعا ما باجي اطلب حاجة اونلاين بطلب من البيج اللي انا هشتري منها تصور لي ايا كان اي حاجة هشتريها اونلاين، بطلب منها تصور لي فيديو على الطبيعة. فعايزة اقول لكم بتبقى الفيديو شيء والصورة اللي هي بتبقى عرضها على البيج بتاعتها شيء تاني خالص. فلما انا كنت طالبة 6 وصور لي فيديو على الطبيعة، عايزه اقول لكم فرق شاسع، ويا ريتهم كمان محصلين دول. وكانوا الثلاثه كانوا عاملين 350. كنت جايبه غير مصاريف الشحن كمان، يعني مصاريف الشحن للشرقيه كانت 50 جنيه. كان التوتال كله عامل 700 جنيه وقتها. فقلت لا. فترجعت لما شفت الفيديو على الطبيعه لقيتهم مش زي دول كمان. فلما بقى نزلت هنا ابو حماده عندنا ولفيت، بصراحه لقيت دول حلوين قوي وسعرهم رخيص كمان. زي ما قلت لكم عاملين 90 جنيه، فلا بلاش فلا بلاش بجد يعني. فمش تستسهلوا. ساعات يعني اوقات الاونلاين بيبقى حلو واوقات بيبقى وحش واوقات بيبقى السعر مبالغ فيه. فانت شوفي اللي يناسبك واللي يريحك. بس انا بقول لكم يعني ايه تجربتي في الشارع، يعني في الطابلوهات وكده. انا كنت عايزه اشتريها اونلاين وبعدين اترجعت وكده. هنا بقى ركبتها كده عندي. ودي طبعا الاوضه دي اللي انا بركبها فيها اوضه المجلس. بصوا شكلهم اول ما شفتهم خطفني كده وعجبني جدا بصراحه. بصوا في انواع تانية لما بحثت عنها كانت في انواع، يعني النوعيه بتاعتها يعني ازاز وقصه وحوار كده، كانوا معديين ال 1600 جنيه. فطبعا استغلتهم جدا وقلت ليه، ده دول يعني طابلوهات بتتحط على الحيط ومحدش بيجي جنبهم. فملهمش يعني ملوش داعي الارقام الفلكيه اللي احنا بنسمعها 1600 و2000 جنيه. في 3 طابلوهات زي دول، طب ما دول مالهم 90 جنيه وشكلهم برضو زي، ممكن تكون الماتيريال مش زي 1600 جنيه، بس برضو حلوين. طبعا كل واحد يجيب اللي على قد ايده يعني وكده. هنا بقى كده يعني خدت الصورة كاملة كده بحيث ان انتوا تشوفوا الطابلوهات مع المجلس مع الزرعة، كان شكلهم حلو جدا. دخلت بقى اعمل كيكة. حد هيقول لي كيكة يا دينا في رمضان؟ هقول لكم حماية زي ما انتوا طبعا زمان حكي لكم ان هو مش بيتسحر. فقلت له طب اعمل لك ايه، انا صعبان عليا ان هو يعني هيصوم اليوم كله وبيجي على الفطار. عايزه اقول لكم اكله يعني نيله خالص، يعني معلقه رز حاجه بسيطه كده.
فقال لي خلاص اعملي لي كيكه. فقلت له ياه، عمل لك احلى كيكه. ما جيتش في جمل، فدخلت بقى ايه، كنت بعملها الساعه 11 بالليل. انا عملتها متاخر شويه عقبال ما خلصت اللي ورايا. على عايزه اقول لكم في يوم الجمعه دوت ما قعدتش، امبارح ده ما قعدتش فيه. صحيت الساعه 7 رحت السوق، وجيت من السوق جهزنا فطار وفطرنا، وقمت بقى ايه على الموال اللي ورايا. كان موال كبير قوي قوي قوي، وجبت طيور نضفتها. انا بس الاول اقول لكم المقادير وبعدين نرجع للموال اللي انا كنت فيه. هنا طبعا جبت كده كله من الدقيق، حطيت عليه ذره من الملح وثلاث اكياس من كيك شيف، وقلبت كده كله مع بعضه. وجبت عندي كده برتقانتين، بدأت كده خدت كده القشر الاصفر بتاعهم، وقشرت بقى الطبقه البيضاء اللي على البرتقان كده، رحت مقشراها طبعا دي هرميها. وبعدين طبعا كده هبدأ افصص البرتقان او تقطعيه كده وتحطيه عندك في الخلاط. طبعا دوت برتقان صيفي رخيص شويه عن ابو سره. ابو سره كان عامل 30 جنيه و35 جنيه في السوق، فانا جبت طبعا الاتنين. قلت الصيفي هعمله، هو اسمه برتقان صيفي يا جماعه، مش عارفه ما اعرفش بقى ان كان له اسم وسميات تانية ولا ايه، بس هم عندنا بيقولوا دوت برتقان صيف وده برتقان بسره، فايا كان بقى. فطبعا جبت دوت، قلت عشان هعمله بقى يعني عصير في رمضان وكده، عصير برتقان بالموز احنا بنحبه. طبعا بقى ايه، قطعت كده، خدت برضو القشر حطيته طبعا على البرتقان اللي انا قطعته في الخلاط، وعندي كده 7 من البيض. طبعا حجم البيض كبير، فممكن انتي لو البيض عندك صغير ممكن تحطي 9، تحطي 10 براحتك البيض. ولو قللتي يبقى زودي بقى في السوائل اللي هو اللبن والزيت. طبعا برضو نزلت عندي ب4 اكياس من الفانيليا، واحط طبعا 3 اكواب من الحليب. طبعا الحليب ده انا كنت لسه جايباه طازه دلوقتي من عند الست اللي انا بجيب من عندها. حطيت عندي كده 3 اكواب، وهنزل كده عندي بكوبايه ونص من الزيت. واهم حاجه حطي زيت يكون نظيف. انا طبعا كل مره ما باجي اقول لكم اعملوا معجنات او اعملوا حلويات، خلي الزيت او الماده اللي انت هتعملي بيها، الماده الدهنيه لازم تكون نظيفه زي زيت الزيت. يعني اهم حاجه الزيت، لان لو له ريحه زي بتاع التومين كده عايزه اقول لك هيخلي طعم الحاجه ما تتاكلش. فخلي بالك من خطوه زي دي. ونزلت طبعا عندي 3 اكواب من السكر، ضربت بقى كده عندي كله في الخلاط كده. وبعدين بقى ايه حطيته عندي كده في بوله كده كبيره، وممكن طبعا تصفي الخليط، يعني ما بتصفيه بيبقى حلو. حطيت هنا عندي برضو 2 من صنص، يعني نقطتين كده من صنص البرتقال. انا بحب اعزز طعم البرتقال في الكيك، لان حماية طبعا بيحب الكيك اللي بالبرتقال قوي. طبعا كده هنزل هبدأ كده انزل بالتدريج كده بالدقيق. سامحوني طبعا على صوتي، لاني طبعا ايه انا عندي شويه برد عامليني وخم ما اقولكوش يعني، فهتحسوا ان صوتي كده مش مظبوط، فاعذروني بقى. فنزلت طبعا كده عندي بالتدريج كده بالدقيق، وبدايه كده اقلبي في اتجاه واحد. طبعا وانا بقلب الدقيق كنت طبعا قدت الفرن عشان طبعا يسخن معايا. واهم حاجه الفرن يسخن معاكي في اي حلويات انت بتعمليها، لان من نجاح الكيك ان الفرن يكون مظبوط معاكي. هبدا طبعا كده اقلب كده عندي الخليط طبعا زي ما انتم شايفين كده. طبعا هجيب الصواني بتاعتي، هكون دهناها اي ماده دهنيه سمنه او زيت او زبده، وهكون معفراها عندي بالدقيق. وهنزل طبعا بالخليط بتاعي. هنا بقى نزلت عندي بكوبايه كمان من الحليب، لان طبعا حسيت ان الخليط بتاعي القوام بتاعه سميك او تقيل شويه في المضرب وانا بقلب. فانا ما بحبش يبقى الخليط تقيل قوي، بالذات خليط الكيك، عشان تطلع معايا هشه كده وخفيفه كده وبتبقى حلوه. بصوا بقى، انا الكيلو دوت انا ممكن اعمله عندي على صينيتين كبار زي كده. بس الحمايه بيقول لي انا عايزك تعمليها مرتفعه، ان المره اللي فاتت كنت عاملاها له ما كانش الارتفاع بتاعها ما كانش عالي قوي. فهو بيقول لي لا خلي الارتفاع بتاعها عالي عشان اخد الخرطه تشبعني. فقلت له تمام ماشي. فهعمله طبعا يعني الصينيه الكبيره دي طبعا دي ليه هو طبعا هسويها وانزلها له. والصينيه الصغيره دي طبعا للولاد. طبعا ازاي يعني ان انا اعمل لحميه وما اعمل لهمش، هيمسكوا فيا طبعا، وبالذات خالد وريتيل بحب يعشقوا الكيك قوي. هبدا كده طبعا بالخله، ابدا افرغ الفراغات اللي فيها، علشان لو فيها اي هواء ولا اي حاجه يبدا يطلع من خليط الكيك وكده. هدخلهم بقى الفرن واسيبهم بقى واظبط عندي الفرن طبعا زي ما هتشوفوا دلوقتي. دخلتهم بقى الفرن، وعايزه اقول لكم الفرن انا ما عملتش فيه اي حاجه من ساعه ما غسلناه مع بعض، يعني اخر غسله غسلناه مع بعض فيها وهو زي الفل. طبعا بقى قلت بقى كده بما اني كانت خلاص الساعه تقريبا كانت داخله على 12، فقلت طبعا اجهز بقى ايه السحور. فطبعا جبت الكبد اللي انا كنت منضفاها من البط. طبعا زي ما قلت لكم البط اللي انا نضفته في اليوم ده، فقلت طبعا مش هحط الكبد عنده، انا ببقى بفصل الكبد عنه بعملها كده ايه في يعني جنب الاكل او كده. فحد هيقول لي هتسحري كبده يا دينا، هقول لكم اه هسحر كبده عادي. انا ممكن اسحر لحمه في السحور عادي، ممكن اسحر فراخ بط عادي، ما بيفرقش معايا السحور قوي، ممكن اكل اي حاجه فيه عادي يعني.
المهم بقى أنا كده قطعت عندي الكبد عندي بتاعة البط كده، وكبد البط بتبقى لذيذة أوي يعني بتبقى أطعم كمان من الفراخ، أنا باحبها أوي بصراحة. فقطعتها بقى كده إيه، وفي الطاسة عندي حطيت شوية من الزيت، والطاسة عندي كانت سخنة، خدت صدمة عندي يعني أقصد الكبدة، ورُحت بقى نازلة عليها بحتة دهنة ضاني. عايزة أقول لكم الدهن الضاني ده بيفرق في الحاجة موت، بيخلّيها في حتة تانية خالص، مع إن أنا عارفة ناس كتير ما بتحبش الضاني. بُصّوا بقى أنا خدت لكم هنا لقطة كده، قُلت لجوزي أنا مش هامسح المدخل، أنا ما عُدتش قادرة، وبكرة هابقى صايمة لسه بدي أفرش بيت حماتي، لإن طبعًا اليومين اللي فاتوا دول أنا عايزة أقول لكم اتهلكت في بيت حماتي من تحت، تنضيف بقى وترتيب، بس ما عرفتش أصوّر معاكم، لإن طبعًا كان في ناس عندنا وكده، فما عرفتش إن أنا أصوّر معاكم أي حاجة من التنضيفات أو الحاجات اللي أنا كنت باعملها يعني وكده. فطبعًا قُلت له بقى إيه، عليك أنت بقى تغسل السلِّم وتمسح وتغسل المدخل. فقال لي طبعًا ربنا يا رب يدّيه الصحة، غسل السلِّم وضبّطه وكان بيمسح المدخل، فأنا خدت لكم كده إيه، لقطة كده بحيث إن أنتم تشوفوه برضه إن أنا كنت فوق باعمل إيه وجوزي كان بيعمل إيه تحت. فربنا يا رب يدّي له الصحة ويعينّي ويقويني أنا كمان، لإن أنا اتهلكت بصراحة. فهنا بقى كانت الكيكة طلعت عندي، وبُصّوا بقى الارتفاع بتاعها، أنا طبعًا نزّلتها لحمايا وقُلت له: "بُص زي ما أنت عايز أهو، الارتفاع بتاعها عالي وزي ما أنت عايز." وبصراحة كان طعمها كان حلو جدًا. أنا طلّعت معاكم كده خَط عشان تشوفوها، ونزّلت له بقى إيه الصينية زي ما هي طبعًا خرّطتها له، وقطّعتها وحطيتها عندي كده في علبة من العلب اللي أنا جايباها، علب التلاجة يعني وكده، وحاططها بقى في الدولاب بتاعه، بحيث إن هو يتسحّر منها أو ياكل منها براحته، لإن طبعًا زي ما قُلت لكم أكلته ضعيفة جدًا. وبكده بقى فيديو النهارده هيكون خلص، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد، وكل سنة وأنتم طيبين ورمضان كريم.